يو السلام عليكم خوتي، معكم سمايكور، جاي لكم فيديو جديد. كامل اتفقوا بلي الباك الايامات هذو ولا الاوام الاخرين هذو راح ولاو داروا له الشام بزاف، الناس beaucoup تهضر عليه، الناس تخلاو من هنا وما كان والو، ما كاين مازال ما عقبتوش بصح ما كان والو. وكي يبدا الباك يبداو les vidéos هذوك تاع قناة النهار وقناة الشروق، يبداو يحبوا يطلعوا على موجة، يبدا يدير لك شاهد اراء التلاميذ، يشاهد وفاة التلميذ اثناء تأدية الباك، هذوك les vidéos الغاملين. so خاوتي بلا ما تطولوا في المقدمة، ما تنسيوش ديروا like والاشتراك، وصلوا الفيديو هذا 100 like. الفيديو اللي خدمة ما كانش عليه بزاف الدعم، سما وصلوا هذا الفيديو 100 like، وديروا abonner لحقوا 5K وتهلاو. شوف ال sujet تاع الشعر كان البناء اللغوي تاعو صعيب بزاف، بصح genre ça va normal. وتاع النثر كان هايل، كان ساهل بزاف، كي البناء اللغوي كي البناء الشعر. هنا لاحظوا خاوتي احد اعراض الباك، قالت لك النثر جا ساهل، الاسئلة والبناء اللغوي والفكري في زوج ساهلين، والشعر جا صعيب. بصح واش خيرتي؟ خيرت الشعر، كيفاه ما نعرف. جاني بدلت sujet، درت النثر من بعد. هذا هو الباك خويا العزيز في الجزائر، هذا هو الباك. توصل 18 سنة تبدا تبوه، تولي كي جلال القط. الجزائر سن ما كانش سن البلوغ، كاين سن التبوهيل وكاين سن البلوغ في نفس الوقت. ما كنتش الصباح فوتنا عربية، كان sujet في متناول الجميع، اللي قرا يدي يعني هكا. اش راك تشوف فيها يعني هكا؟ انت وجدت روحك مليح؟ ان شاء الله ناكلوا الزبيب برك ينفع فينا. واش تاخذ على الباك ولا غير يقتلوا بالضحك ولا غير ناكلوا زبيب، ها؟ ناكلوا زبيب نديو. قلت لكم ما ديروش عليهم، والله قلت لكم ما ديروش عليهم، راهم مقلبزين شوية الايامات هذو، خليه دير باك وديروا عليهم. ان شاء الله ربي يسهل. انا ناصر كيف فوت الايامات الاخرين هذو مع خاوتي؟ ركزوا لي هنا غير على الاحترافيات، ركز لي الاحترافية من طفل direct لبابا، direct شغل صاحبه. ناصر قول لي واش در تصيحه فيه ولا قهوة هنا؟ واش ناصر يبيع ولا واش ناصر؟ اسم بن ابراهيم مجيب. نجيب. شهاب. شهاب. إبراهيم شهاب. كيف كانت الاجواء مع شهاب؟ واش قلت له الايامات الاخرين؟ كيف؟ احكي لي يا ناصر. والله غير عندنا نوة الصعبة هذا تلقى غير في الجزائر. احكي لي يا ناصر، احكي لي شغل فرق قلبك، فرغ لي قلبك. انا كي صاحب كنت تفوت في التلفزيون. تقريبا شهر وحنا في مرضنا. هكا. مواي بالدواء. احنا عندنا BEM سنة، هذوك الايام عقبنا اسبوع في ال BEM وسنة هنا في البكالوريا. واش نقول لك، احنا والدينا كانوا ما يعرفوش واش من سنة كنا نقراو. هاو بدا بحكاية تاع خالك التافه هذوك. حنا كنا نقراو بلا تقاشر يا، حنا كنا نقراو بلا ما نمشي. درك حنا رانا مرضنا قبلهم، والشيء اللي رانا نعانيو فيه اكثر من المعاناة اللي راهم يعاونوا فيها الاولاد هذا. واش نقولوا، ان الله لا يضيع اجر المحسنين. اللي قرا هاو يلقى، اللي ما قراش الله غالب. كفات صاي قال لك اللي قرا قرا لي وقوي كما يقول رمزي بوترافه. دركا يا تقرا يا كاين يا ما كانش، يا تقرا يا البلوتوث من الاخر. حنا كاولياء وفرنا لهم ظروف، حطينا لهم واش يحتاجوا les cours، واش يحتاجوا، المهم من جانبنا ما قصرناش. درك الكره راهي في المرمى تاعهم. الكره راهي في المرمى تاعهم. تاع واش الأولاد. قلت له لو كان يدي الباك واش تشري له ولا واش كاينه هديه تكون كاينه. واش قلت له؟ خوتي ما جاكمش الصحافي هذا يتسر ثم ثم، ما جاكمش هكا تبدا تجي الزغايده ثم ثم direct. واش طيبتو عشاء؟ واش يا ناصر واش طيبتو عشاء؟ شريتها له وخلصت. صاي ايوا واجدة عليه هو درك يدي الباك. هذه قلت له دليل على صدق الثقة اللي راني نديرها فيك. شوفوا رد الفعل تاع ولدو خاوتي شغل ويا تهردت ويا لو كان ما نجيبش الباك. راني شريتها لك قبل ما تبدا. قبل ما تبدا. هاي ليك. هو درك، الكره في مرماك. الكره في مرماك. ويعني الامور فايته مليح، راك متفائل ان شاء الله؟ والله غير متفائل. حنا درك تقريبا نعولوا على المعدل يكون عالي، لانه اقل من 15 تقريبا كي 10 ولا كيف كيف درك ما تقدر دير حتى اختصاص. واللي كتبها ربي مرحبا بها وخلاص. هذا ربي يوفقك ان شاء الله. مازالوا الامتحانات الجايين. شوف يا عمي ناصر، انا بعدا شو انا بعدا كنا نتصروا نتاع ننصح بك. شو انا ننصح، قال لك سقسي الطبيب وما تسقسيش المجرب، وانا ماني طبيب ماني مجرب، ما ننصحش بالثلث صاير الله. عطاونا مقترحات وحنا درنا عليهم وما طاحوش كما قالوا لنا. الحمد لله ما كانش صعيب بزاف، كان في متناول الجميع، كان يعني. خوتي انا ما فهمت دركا، واحد يقول كان في متناول الجميع، واحد كان تناول الجميع، واحد ما نباليش واش راه يخرط، واحد نثر ساهل، واحد كما كل عام اسئلة زوج صعاب، الباقي في متناول الجميع، تسمى نقدروا. خوتي هذه كي تصرا كيما باش تاع الفيديو اللي فات، يا مش خليه لك في الرابط تاعك ولا يخرج لك في ال i هذه اللي من الفوق. خيرت ال sujet تاع النثر deuxième في قضية فلسطينية، تسمى جانا ساهل شوية. سنت في قضية فلسطينية، ومعروفين حنا في الجزائر نحبوا فلسطين. معروفين حنا الجزائريين نحبوا فلسطين، تسمى جا ساهل، تسمى اللي ما يحبش فلسطين تسمى يجي صعيبة. باك هذا العام انا خيرت النثر، كان ساهل شوية، الاسئلة ديالو كانوا مفهومين، الحمد لله. ان شاء الله جوز علينا السمانه هذه على خوتي جاني احساس ما على باليش على واه، بصح جاني احساس السيد هذا راح ينجح، ما على باليش على واه بشارة هذه، بصح جاني احساس السيد هذا راح ينجح. تسمى وصلوا له الفيديو باش يجيب لي طمانه، انا ما نتفائلش بكاك برك انا. بصح انا الحمد لله زعما خدمت même القانون، حطونا كاع troisième trimestre، عطاونا الضرائب. القانون راني نشوف فريه تسيرو الاقتصاد انا اخوتي، راني نشوف فريه تسيرو الاقتصاد. بعد الدخل الاجمالي عطاونا اسئلة صعب بزاف. في اي شعبه؟ تسير الاقتصاد. قلت لكم تسيرو الاقتصاد. يا كنت تكون تهضر عادي، يا كنت تهضر عادي نسمع لك ندي برايك، تقول لي راني نقرا تسيرو الاقتصاد، ال respect تاعك ناقص zéro خير هادي. ما تحكي، ما عندكش الحق المناقشة. تسيرو اقتصاد ما تراقش من الاخر. وجماعه تسيرو اقتصاد اللي ما عجبوش الحال سمحوا لي، سمحوا لنا جماعة تسيرو اقتصاد، بالك انا بدني رايح لها، بصح معليش سمحوا لنا برك. سمحنا في ديارنا، سمحنا في خدمتنا، سمحنا في كل شيء، sacrifice زعما هذا الباك ولا comme si زعما هو الحياة، مش عارفه علاه ولا trop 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 comme si هو كل شيء. في الحاجة باينة بلي تعرف تهضر، باينة بلي انسانه قارية وتعرف تهضر، حاجة كيما دارت تسيرو اقتصاد ولا واش ندير؟ بايخة. قلت لها كاين des formations، ما كاينش غير الباك. خاوتي نعطيك نصيحة sérieux تاع درك، ما يحشيولكمش خاوتي يعني بوفي قلت لي حل الباب، jamais حل الباب، درك حلات له حل الباب، jamais يدخل هذا شكيتو كان في الجزائر هذا وين هبط لهم بواقي تاعه يعني بوجهه. المهم خاوتي نعطيكم نصيحة خاوتي، ما يحشيولكمش باللقطة هذيك تاع معليش ما جبتش الباك ما فيهاش كاين حوايج ما يحشيهالكش. نهار résultat تروح الباب تلقى غير السبته والكلاكات في وجهك، تلقى غير المخبط يا صاحبي، غير قرا على روحك. اذا ما قريتش كيما قلت لك البلوتوث زوج نصائح. ابو نواس ما يفريهاش، داروا لنا شعر ما بزاف صعيب، والنثر ساهل شوية فيها خير ربي يوفقك. انا خير الشعر. خوتي ما فهمتش انا اللي عندي مشكل مع الصحفيين ولا راني نتبلى فيهم ولا هما صح مدايرين هكا. قال له انا خيرت الشعر، قال له عجبك شوية ça va، عجبك شوية ايش صاحبي انت عايش لي صباط هذا عجبك شوية. والله شكيت انا بعدا خاوتي نهز مايكروفون ولي صحافي. والله خاوتي اذا قدرت انا نروح للثانويه اللي بحذانا منا نسقسيها من الاخر، انا نولي صحافي ونركبوا الموج كاع، نركبوا كاع نعوموا من الاخر كيما العادة وشعارنا باقي ما فيهاش الموجه، حنا نطلعوا فوق الموجه. عادية. انا راني نعاود فيها. صح ولا شيء؟ نعم. اشياء اسلامية فيها خير. منين قال له فيها خير واسلامية ومن الخزرة هذه باينة موجد بلوتوث، باينة موجد بلوتوث. ليك خوتي الفيديوهات ال cringe التافهين اللي نقولهم لك واش يدير لك عنوان شاهدوا ما هذا حدث لتلاميذ اليوم بعد خروجهم من امتحان اللغة العربية، صوره مصغرة خرجوا يبكوا مقهورين من الباك مساكين. يا خو ما تروحش ما تروحش، خلينا ساكتين خارج. وش اسمه صوته اسمه السلام عليكم واسعد الله. يقي حق ربي غير يقي.